فاهمني؟ مفيش اي مجال في البلد ما فيش لعب. واللعب بيجي منين؟ يعني مش ممكن من الصغيرين اللي هم بيمشوا بقى، لما ممكن الوزير يقول قرار واللي من تحت ما بينفذ حاضر وبتاع وشغل ورق، لكن الواقع بيقفشني بيني وبينه وبياخد مني. خلاص هو الوزير شايف ولا حد شايف؟ ايه اللي عملوا الحقيقه بس يجوا ياخدوا فلوس وياكلوا ويشربوا الزبادي الخلاط ويشربوا النسكافيه وياخدوا بعضهم يتوكلوا على الله. ادي اللي الحي بيعمل. ده في واحد كان بيجي له من الحي، في واحد كان بيجي له من الحي شهريه. احنا اللي عملناه واحنا اللي وقفنا عشان مدخل المنطقه، عشان المكان يبقى نضيف. خدت الموافقه بتاعت المحافظ وخدت كل حاجه، بس في مهندس في الحي هو اللي معقد لي الموضوع كله وعايز فلوس. بيقول لي اخد منك 5000 جنيه عشان اطلع لك رخصه المحل، اللي هي كرشوه اصلا. يعني هو مش ياخدهم، اللي هو لو ياخدهم كبند مثلا او في فلوس بتدفع عشان الرخصه دي تيجي ماشي انا اديهم له، لكن هو عايزهم رشوه. مش اللي حصل ان احنا الساعه 3 بالليل ما نعرفش اي حاجه، وفجاه جت الحكومه قلبت الدنيا وكسرت المكان. والمحل ده بتاعنا ده اصلا من سنه 74. يرخصوا لنا في المكان اللي احنا واقفين فيه ده. ابويا كان واقف هنا من 60 سنه، ما يجيش حد يشيلنا دلوقتي، حرام. الوقفه المعموله قدام المحافظه دي دلوقتي محطات رفع مياه المجاري دي متهالكه، وبسببها ان ميه المجاري منتشره تحت الارض، فبتبدا تاخد الرمله اللي تحت البيوت، تمام، وبتاخدها وتهبط، فالبيوت بتقع. المسؤولين يتصلوا بتوع مصلحه المجاري، ما حدش يقول لهم احنا مش هنجيلكم واحنا ما نعرفش حاجه ومش هنعمل لكم حاجه. يتصلوا برئيس الحي ولا كانه موجود. المحافظ عنده علم بكل الكلام ده من سنه، من ساعه ما جه شاف البيوت واقعه في الامام الغزالي وما عملش حاجه. الفساد مش قال وصل للركب، لا ده عدى الركب. والى المحليات بقى، الى المحليات اكبر فساد في العالم. وانتوا عندكم ناس هنا تعرفهم كانوا بينزلوا في المحلات؟ عضو مجلس الشعب اللي ينجح يجيب 2 قرايبه وعينه تزكيه. طبعا حزب الوطني. المجالس المحليه طبعا تبع الويلي، دايره اسمها السرايات. الويلي تقسم مشايخ، انا كنت بعمل مشايخ السرايات، واتضرب لي عنوان الناس. انا نازل في المنطقه بقول لك ما اعرفش حد فيها، يعني كل اللي ممكن اعرفه اقول لك عضو مجلس الشعب ساعه الانتخابات. شفت انا بقى كانت اول عمليه تزوير شفتها، ان انت واحد بيقف جنبك علم ماسك ورقه كده بيقول لك علم على رقم كذا رقم كذا رقم كذا رقم كذا رقم كذا. جميل. جوه اللجنه؟ هو مش جوه اللجنه، ده فوق الصندوق، كنت ماسك الورقه حاجه عاديه خالص. هتحط الورقه السلام عليكم وعليكم السلام. جت ظهرت النتيجه، طبعا نجح ان هم عايزينهم الاربعه نجحوا وطني، ما ينفعش. لا هم كانوا 5، قال لك 5 وطني لازم حد معارض. ازاي مش ازاي؟ قال لك نجح بتاع الوفد. المفروض ان انت بتعمل مواصلات محليه، بتعمل طرق جيده، بتعمل مواصلات محليه، بتنور شوارع، وبتعمل خدمات بيئيه متكامله، واشجار التالفه ومش عارف ايه الكلام ده كله. والبرنامج الرابع الامن والمرور والاطفاء. البرنامج الخامس اسمه تدعيم الوحدات المحليه، وبيتعمل ده المفروض ان انت لو عايز بقى انشاءات او حاجات ليها علاقه بالوحده المحليه نفسها، اجهزه اداريه، وتجيب اجهزه كمبيوتر بتعمل فرنتشنج او تاثيث او ما الى اخره، او كمان بيتعمل منها برامج اجتماعيه، بيدوا منها قروض للمراه المعيله، بيدوا منها مش عارف يعني مشروعات ايه، حاجات زي كده، هم يعني حملات، يعني عندهم يعني بادجت كده يبقى بيتصرفوا منه. دي ال5 برامج بتاعت البرنامج. بخلاف ذلك ما يقدروش يصرفوا على حاجه. دي بنود الموازنه اللي بتيجي. بتاخد كام بقى المحليات من ميزانيه الدوله؟ لا يتعدى، كان في وقت من الاوقات 8% وزاد، يعني بعد بقى ما بداوا يتكلموا عن اللامركزيه وفي اخر كام سنه بداوا بياخدوا من 10 ل 15%. احنا بنحاول كنا نقول ان الوزاره دي وزاره مهمه، مش مهمه، مهمه جدا، بس لازم تبقى تعطى الصلاحيات وتبقى جواها الوظائف ويعاد هيكلتها عشان تقوم بالدور المهم ده. لازم ان انت لو هتتجه للامركزيه وهتاخد من صلاحيات الوزارات الخدميه، يعني ايديالي الوضع المثالي ان ال 85% من موازنه الدوله الثانيه دي تتقرر على المستوى المحلي. وعندك جهات ليها ادوار، ممكن يكون بيساعد في الحد من الازمات او بيضخم الازمات او ما بيعملش حاجه زي اللي هو الاداره المحليه كده. انا بقول لك هي المجالس المحليه
عندها دور كبير جدا لو هي فعلا واحد عايز ينطلق للحياه السياسيه. المحليات في العهد السابق تاخد كلام ولا تاخدش اي افعال، لكن بننظر في الفتره الجايه ان كل حاجه، ما تقوليش قريه نائيه، ما تقوليش قريه بعيده، ما تقوليش سكان بعيدين عن الطريق، لا ده مواطن وليه حق في العيشه الكريمه، له حق في الطرق تتمد ليه، له حق في الكهرباء انه توصل ليه، له حق ان الكهرباء تنور عنده 24 ساعه زي اي. المفروض ان المجالس المحليه دي هي اللي تراقب، لا بالعكس، طبعا الكلام ده بتاع قبل الثوره، فاحنا عايزين نقول ان يا ريت بعد الثوره تكون غيرت، يكون ان في ايه رقابه، في حد يبقى مسؤول. هنوجه لهم رساله، احنا جينا النهارده ما عملناش اي حاجه ولا قطعنا طريق ولا عملنا اي حاجه غلط. احنا جايين النهارده عشان نطالب حقنا، عشان البيوت اللي بتقع فوق دماغنا. هنديهم اسبوع لازم يبداوا شغل فيه، الشغل يخلص في شهر في سنه، اهم حاجه يبداوا الشغل والشغل يستمر.